السلام عليكم. اروح نديكم تضربوا دوره معايا في ايكيا ونشوفوا الجديد مع بعضنا، وفي الاخير راح نوريكم واش شريت. اول حاجة كي دخلت رحت حطيت ولدي في la garderie، هكذا ندور براحتي، سجلته ومن بعد عطوني غير 45 دقيقة نروح ونرجع نهزو، من المفروض 45 دقيقة تكفيني. كي دخلت بديت اول حاجة نشوف le rayon اللي فيه les canapés، هذا نفس ال canapé اللي عندي غير بدلوا له القماش، اما نفس la marque ونفس اللون. نحب ديما نروح نشوف les salons هكذا يعطوني des idées تاع الديكور عندي في الدار، و surtout les idées تاع ال rangement، على خاطر عندنا كامل مشكلة تاع المكان اللي نخبيو فيه الحوايج. بعد ما كملت من les salons رحت نشوف le rayon تاع les cuisines. على بالي راكم كامل كيفي تحبوا تشوفوا الجديد و même ما تبدلوش la cuisine، غير تشوفوا des idées تاع les décors تقدروا تزيدوهم، راح تعطي فرق كبير في الكوزينة تاعكم. وهنا كنت وصلت للجهة اللي فيها الخزاين. انا اليوم جاية نشوف خزانه لولادي، عجبتني هذا الموديل الثاني تاع 3 portes، عجبني بزاف، غير لازمتلي ناكد في الطول تاع ال chambre تاع ولادي هل تكفيني ولا لا. والحاجة الثانية اللي جيت عليها هي هاد المراية اللي جاية دائريه، كنت حبيت نشريها عندي مده la chambre تاعي، وخديت واحدة en noir، ال doré ما عجبنيش بزاف، وزدت هزيت هاد la plante تاع الديكور. وهنا جيت نشوف الساعة لقيت الوقت اللي لازم نروح نجيب فيه ولدي وصل، غير فت على les caisses وخلصت وجيت قيس قيس مع الوقت.